بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. أزول فلاون، أزول الجزائريين الجزائريين اللي عايشين في ثمورة القرابة. Bonjour, salut tous les Algériens, Algériennes qui vivent en Algérie et à l'étranger. يا خوتي، اليوم تفكرت une théorie تاع نومان شومانسكي، يعني في le livre تاعو La Propagande، يعني la troisième théorie. اليوم في الجزائر يعني بينوها، ما يهضروا عليها في تلفزيون، في شروق، يعني في تلفزيون تاع شروق، النهار، اليتيمة، كاع les canaux، و plus حتى في الجرانين، يعني المكتوبة ولا l'audiovisuel écrit ولا واسمو audiovisuel، يعني écrit ولا الاخر. يعني استعجبت. قال لك la troisième théorie تاعو، قال لك الحكم il veut diviser، يعني il va créer des problèmes, c'est à lui de trouver les solutions. يعني هو دار problème ولقى الحل. هذه هي باش يقول لك هما ملاح الى اخره. علاش؟ على جال هذه 2014 ال vote الى اخره. انا قلت لكم هيدا l'affaire تاع سلال اللي راح الغردايه. دوك راح الغردايه، c'est pas pour trouver une solution. La solution تاعهم غير دراهم، يعني يحبوا يشريو السلم الاجتماعي، ام يشريوه، حبوا يشريوه، لان على بالهم يجي نهار، ماشي اليوم غدوه، ماشي غدوه غير غدوه الى اخره، يعني وماشي بعيده، الشعب يثور، الشعب يثور. علاش؟ لب الموضوع، علاش صارت هكذا في غردايه؟ كيف الناس ما عندهم اي سلاح، يعني ما كان والو، بالحجر والاخر، والناس تيري بالسلاح. شكون البوليسيه؟ شكون مد لهم l'ordre باش يخرجوا الاولى؟ شكون قال لهم تيري؟ شكون قال لهم كدا؟ كيما في بلاد قبايل. باش تشوفوا la théorie de نومان شومانسكي عنده الحق في هذه. نخلق le problème, je vais trouver des solutions. هذه هي. في بلاد قبايل c'est la même chose, ils ont tiré. الاخر قال لك احنا لا لا. سبحان الله، شكون مد لهم l'ordre؟ لو كان ما جاش من الفوق كاع، من الرئاسه كاع، لو كان ما جاش من الفوق، policier هذاك ولا ما يخرج. تسمى les solutions تاعهم. ودوك اليوم راح الغردايه باش يشري السلم الاجتماعي، يعني يقول لهم رانا هنا on va investir الى اخره. هما هايدا. وفي بلاد غردا، في غردايه معروفين خاوتنا المزاب، يا خويا ما يسحقوش الحكم كاع، بالك يسلفوا للحكم، يسلفوا لهم دراهم، هما ما يسحقوش، يسحقوا الحق. كيما خونا لا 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 بابا، خونا بابا نجار لحقوق الانسان، داوه ظلما وتعسفا، ظلما، ودرت فيديو عليه عندها عام. يتسمى هادو الامور كاع حبوا يخلقوا. كيما اليوم ناضت عندها شحال، ناضت بلاد قبايل، حبوا ينوضوها في مزاب، حبوا ينوضوها في الشاويه، ومن بعد يجي نهار وين كيما نوضوها في توارك. ها قال لك هذا جا مالي عنده carte d'identité algérienne، يعني جزائري، جا من الاخر ولا جا ما نوليش كيما فرنسا، جزائريين عندهم passeport français، يقول لك لا لا ماشي فرنسيين، يعني ولينا لا لا لا، نحن الجزائر اللي عنده ال passeport carte d'identité خضراء وعنده passeport جزائري مهما يكون. وزيد نعاودها، ما انا عقد personnellement، c'est mon point de vue، جزائري كاش هدية، هما يحبوا يخلقونا هدية جزائري، وباش الشعب او مرق يا سلال ويا طاب جنانو، مرق لكم شعب خلاص. تعرفوا الشعب الى في ال vote، وهذه كارنافا في جرا خلاص الشعب كره منها، خرجونا هما حاجة جديدة. كيما قال لك دوك dernièrement، عندها شحال وعندي شحال ما درتش les vidéos، dernièrement قال لك خليفه وما هذيك يا بحبوحه والاخر ما كان والو خاوتي، ما كان والو. علاش؟ Parce que هما قالوا في الجرائد تاعهم، في الصحف وفي تلفزيون تاعهم، خليفة في الحبس الحراش بليده. باش تشوفوا كيف un prisonnier il va changer trois coins في شهر. تسمى كاين deux possibilités، يا ما كاش منها يا حبوا يعطيوه وحده منهم. شكون هو ي protéger فيه؟ ما على بالناش. كيما بعض الناس يقول لك بوتفليقه المخابرات يضرب، ما كاش منها، ما كان لا يضرب ولا والو. علاش؟ Parce que دوك راكم تشوفوا في الافلان، يعني واش صاري بالخادم اللي راح، ويحيى اللي راح من ال RND يحبوا يولي الى اخره. يعني ميزان القوة ولا الجهة واحدة اخرى. اللي كانوا يقولوا بوتفليقه كما كتبوا في الخبر احد les articles، DRS تحلت وما ما تحلت. يا اخي كيف تحل؟ ايوه، كيف تحل حاجة عشت 30 سنة ولا شحال؟ كيف تحل؟ والشعب كاع على بالو شكون le problème، لب الموضوع في الجزائر، لب le poison، mais واحد ما يهدر عليه، واحد ما يهدر. يعني كي يلحق واحد il attaque une personne، c'est pas d'attaquer le service en général، la personne هذيك. علاه؟ Parce que كي يكون في الرأس الحكم وما يعرفش يسير، on va le critiquer. مهما يكون on va critiquer. C'est pour ça قلنا خاوتي هادي اللي كرنفال في دشرا الى اخره، واش داروا مقبل وقال لك يضربوا كدا، هادي كاع مصالح، لا يا لو كان يا مصالح تاع الشعب، لا لا، مصالح تاعهم، مصالح شخصيه، هذا ما كان. هادي كاع c'est du blabla كيما يقولوا. وهادو اللي رشحوا رواحتهم اللي من يعني يقول لك الاحرار، كيما هذاك تاع فرنسا، كيما واحد الاخ في سويسرا و الى اخره، يعني راكم تغطيو الشمس بالغربال. هذه هي علاش، parce que راكم تمدوا على بالكم باللي هو يديها، هو يديها مهما يجي، هو يديها. Ils ont décidé، خلاص. يعني روح voter ولا ما تفوتيش كيف كيف، ولا رشح ولا راكم تمدوا له l'agrément. لو كان كاع واحد ما يروح، واحد ما يروح، يبقى وحده، كيما دار ال FFS اللي جبد روحو حسين آيت احمد، على بالو بلي تيخربيشين، جبد روحو قال لك لا لا. تسمى je le défends pas، تسمى هادي يعني التاريخ ويشهد. وهذه العهدة يعني واش صاري كاع في البلاد يعني من التغطية الإعلامية على هاد الشيء كاع، وحتى جبدوا هذا خليفة وشكيب خليل وكذا، وهما على بالهم باللي ما كان والو. علاش؟ Malgré كاين ما نأمنوش parce qu'on n'a pas vu quelque chose concret، c'est le problème. حتى حنا ما نامنوش. Jamais ils ont un responsable حاسبوه، الا واحد والي تاع وهن فقيه ولا واسمو هذاك عنده كانت مصالح مع احد الجنرالات في هذاك الوقت، عطاوه تما هو في الحبس، je crois le seul. كاين واحد قال لي تاع البنك تاع BCI هذيك ولا اسمها حجرس، حجرس ولا، قال لك رحنا نكشف الحاله. يكشف، شكون اللي قال لك ما تكشفش؟ يكشف. على بالنا كاع، ولد صغير على بالو شكون يخدم معاكم. خليفة الناس كاع على بالهم. تسمى شغل ضجة، يعني هم يخدموا باش تمسخير، c'est des foutaises. C'est pour ça انا نقول توزين نعاودها، ما نروحش نفوطي، ما نفوطيش، ما نفوطيش. وثانيا نهضر المعارضة الجزائرية، مهما يكون معارض. للمعارضين الجزائريين. كاينه حاجة يا خاوتي، ما نكونوش كيما هما من 62 وهم يحكونا على الثورة على pourtant notre histoire est fausse. علاش l'histoire algérienne يتعاود، كاين بزاف حوايج يتعاودوا كيما تاريخ هاو دوغ هم يلعبوا به، حتى هما في المساعد ما مشي يقراو التاريخ الحقيقي تاع بلادنا، التاريخ الحقيقي. ودوك بداو الناس تهدر كيما dernièrement واحد السيد هدر على بومدين، واحد يردوا له ال moustache مليح يا اخي واش مليح هدايا. ننصح انا الناس هادوما يروحوا لل livre avec preuve، ماشي قال بلا بلا اخوتي، preuve. يونس عقون 2000 ans de France Algérie، هذاك قراوها سيدي، قراوها هيك ب les preuves، ب les preuves. C'est pour ça قلت انا ما كاش هادي يجي واحد يغلطنا يقولنا كدا ولا، لان التاريخ كما قلت وزيد نعاودها ما يرحمش، التاريخ ما يرحمش. للمعارضه لا لا في التسعينات يا خوتي نخرجوا منها هادي يا دوك، نشوفوا واش نديروا باش نخرجوا البلاد من الازمة. شوفوا واش نديروا. هذيك الناس تتحاسب الى اخره، تتحاسب parce que في التسعينات ولاو des milliardaires، عندنا des billionnaires من التسعينات، هذوك كاع على بالنا بها، mais هذوك الناس يتحاسبوا باين. لكن اليوم نشوفوا لان 24 سنة ودوك جزت على هادية 24 سنة، او بنادم او jeune مزوج عنده دراري، نخمو لولادو كيفاه راح نربيوه الجيل هذا، كيفاه راح نبنيو المدارس، نخرجوا اجيال اللي يحبوا البلاد واجيال اللي يحب الشعب، ليس اللي يحب الحكم ولا يحب الكرسي. La vision politique نديرو كيما الارجنتين. شوفوا راهي الارجنتين malgré ولا البيرو ولا malgré la dictature اللي كانت، malgré la dictature. شوفوا راهي ودوك c'est la démocratie، ce sont des socialistes اللي حاكمين البلاد. مدام كيشنر حكمه الارجنتين. شوفوا راهم، شوفوا الجزائر راهي. ونقول لكم يا خوتي السلام عليكم، à la prochaine ان شاء الله.